السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله زينين. تحياتي للخلفات ولاهل البيوت، للمقاولين، للمهندسين الاعزاز. هواي انتم تطلبوا لي دائما خاص على الواتساب، واستقبلكم وعلى راسي، اخدم الكبير والصغير. وانا ابو بيت من اشتغل له، فرجاء رجاء اخذ نصيحة الخلفة من يقول لك هاي الكاشيه من تشتريها بهالقد السعر، شوف الخسارة ايش قد عليك وراح تخسر فلوس. انتبه، كاشيه هاي تشتريها ب 6000، ب 7000، هاي اختصاص مال مادة ظهرها ابيض. هذا جاي يمتص من نشتغل، الله شاهد، نشمع ويانا ونطبقها تمتص. ليش؟ الطين مالها والبخار ما جاي يشتغلونه بصورة صحيحه. شوف الاسباني جاي يشتغله، هذا البخار والطينه مالته الدرجة الاولى. شوف الطينه مالته وشوف هذا، شوف فرق الاسباني وشوف الايراني، شوف المتانه وشوف القوة. هذا مضلع، لا يمتص لا مبين طالع وطاف. هذا الليزر من تشتغله عباله طاف وطالع من باع الضلع، باع عليه حلو بس مروج، هو مروج. فانصح كل ابو بيت، كل ام بيت او مهندس او مقاول، من تشتري اشتري اسباني. تعرف قليل، هذا تشتريه ب 16، ب 15,000، وانت ايش عندك؟ هنا حمام ماء او صاله ومطبخ، يعني فرق على بيتك كله 500، 400 الف. بس الخلفة درجه اولى. دائما يقولوا لي بعد خلفه شغله صح لو غلط؟ لا، شغله صح، بس الغلط بيكم، مع احتراماتي لكم، ما تجيبوا له كاشيه فيها خير. الخلفة يشتغل نوعية جيدة وشغله حلو، بس انتم تجيبوا له كاشيه فاشلة ب 5000، 6000، 7000. طعم. شوف شوف، يقول لي بلال دهنها. جماعة شوفوا الخلفات، يقول اشتغلها من اليمين، عمي جاي يشتغل صليب من اليمين. يقول رش الحائط مي، غرقته مي، كثر مونه، هاي مونه. ما حد يطلع لي حجج، حجج كلها مسويها لكم. ترسها وياك وياك. راحت ترسيتها ترسيلة. تعال حمودي. شوف هاي اختصاصها مادة، مو بخبط، فجاي ادهنها واخليها طالعة شوية حتى تسحبها المونة وتجي عدلة عندي. هذا صليب من اليمين، يقول تخلي من اليمين حتى ما تمتص. ادري هو شنو هم لوالديكم قارصات هني. تعال تعال ضويلي، شوفوا ايش قد مخليها طالعه، شوفوا شوفوا بعد ايش قد طالعه، بعد ايش قد طالعه. ابقوا وياي بالتصوير، اخبط حمودي، ابقوا، ما لها راح اقطع ولا هاي، ابقوا. شوف شلون راح تسحبها المونه بعض. اخبط حمودي، لا راح اقطع ولا هاي، تشوفونها مستوى واحد بالمليم باعوا. هذا كله خليته طالع حتى يجي عندي مضبوط، الله شاهد. شوفوا حتى لا تقولون بلال انت قطعته انت سويته. شباب انا انصح كل ابو بيت تردون تشتغلون الكاشيه جيبوها اسباني، ترى ماكو فرق 15,000. يا حد تقول لي هواي هواي العدة، يا اخي لا تطبق، تريد تطبق المادة البخ وطبق يا حبيبي. هسه نجيها والله، شوف هسه شلون باعوها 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 باعوها. انتبهوا هسه نعطيها شوية بعد، ومزوعه ومتروسه لعينها لعينها. زعلكم الشيف، تعال حمودي اسحب الشيف. باعوا شباب، مسح له لا باعوا. بعض مسح لو لا؟ شو شلون سحبتها؟ شوفوها هسه، مسح لو مو مسح؟ طالعه طابه. انتبهوا شباب، راح نروح ابوكم. باعوا، طالعه طابه، شوفوها. ها، فهذا الغلط منكم، الطينه مالتها والبخار يسوونها بالمعمل مو بصورة صحيحه. الله شاهد، يطبوا لي تجار من جميع الدول، اكثر شيء ايرانيين. تدرون بيش المتر مال هذا يطب؟ والله ب 3000، ب 2000 دينار. كفيلكم الله هذا ورسوله. هذا الاسباني، شوفوا شوف ايش قد حلو، لا طاب لا طالع. باع، شوف ايش قد حلو، باع باع. هذا كله مادة راح اشتغله، كله مادة لوح. تحياتي لكم، اخوكم بلال زين. شاركوا المقطع حتى ابو البيت ما يطب هيك معاناة. تحياتي الخلف. يا الله، السلام عليكم شباب اهل المصالح. شوفوا، لا خليته طاب ولا طالع، عبالكم لوح. شوفوا الكاشية، اتعب عليها حد ما اطى حقها. شوفوا، يعني لا طالع ولا طاب، ظل عندي بس الشباك. شوفوا هاي العدالة، فشي حلو مرتب. تحياتي لكم، اخوكم بلال زين. هذا البيت راح اسويه عبارة على كله بياض، تنسيق سويته حتى ويا الحمام او الاستقبال او الصالة. تانون تكملة البيت.